السلام عليكم. النهاردة بقى هنبدأ معاكم يوم في البحر. يوم في البحر من أوله كده إن شاء الله. شوفوا المياه جميلة ازاي. احنا دلوقتي حوالي الساعة 10:30 الصبح. احنا حبينا ناخد اليوم من أوله. المياه شكلها حلو ونظيفة. حاجة جميلة أوي كده اما يكون انتي قاعدة مع الناس اللي انتي بتحبيهم وبتتفسحوا مع بعض. بنت صممت ان هي تكتب اسمي على الرمل. طبعا كلكم عارفين إسراء. شوفوا بقى المنظر ده كده، الشمس عاملة ازاي في البحر. بس للأسف فاتني حاجة مهمة جدا ان انا اعملها. نسيت وعملت التليفون افقي. فسامحوني بس على طريقة التصوير. كان نفسي انتوا تشوفوا المنظر، المية والبحر جميل قوي. شكل المية يجنن بجد. كنا احنا واقفين في المية، بس بصراحة مش حابة ان انا اجيب حد من اللي معايا في المية. بصراحة وعد جننتني يومها في المية بصراحة بجد. مش عاوزة تطلع من المية خالص. شوفوا البنوتة الحلوة دي. هو اغلب الفيديو مصوره في المية، معلش. حبيت اصوركم البحر كله كده وموج وكله. الاطفال بتهيس في المية بصراحة وبيحبوا المية قوي. منظر السما مع المية بصراحة منظر جميل جدا.
بصراحة المية كانت حلوة ونضيفة. هو ده احنا كده في شط القوات المسلحة يا جماعة، دايما بيبقى نضيف وأروق وأشيك، بيبقى فيه يعني مش فيه زي الشواطئ التانية. احنا قضينا يوم في الشاطئ التاني بس بصراحة ده كان أجمل، تحس ان فيه نظام ومرتب كده. الشواطئ التانية ما كانتش بتفتح الا الساعة 4، ومفيش كرسي ولا شمسية. اللي عاوز ياخد، احنا ما كناش نعرف. رحنا فضلنا واقفين، ولا احنا عارفين نجيب كراسي منين، ولا عارفين نجيب شمسية. اغلب الوقت يبقى انا قاعدين، اللي قاعد على الارض قاعد واللي واقف واقف. لو كنا نعرف كنا اخدنا كراسي من الشقة معانا، بس ما كناش نعرف يومها. انما بتاع القوات المسلحة انتي بتدخلي تقطعي التذكرة من الصبح ب40 جنيه، يا رب تفضلي قاعدة للساعة 1 بالليل، محدش بيخرج ومحدش بيقول حاجة، ومع الكراسي ومع الشمسيات. فعلا الفرد ب40 جنيه، هي كانت الأول ب20، بس السنة دي مش عارفة رافعينها ليه، بس مش مشكلة، 40 مع النظافة ومع الرياحة. عادي مش مشكلة خالص. احنا كده جينا بقى لوجبة الغدا. طبعا احنا رايحين نتفسح، مش هنطبخ ولا نعمل حاجة، برضو اشترينا أكل جاهز، بس احنا فطرنا في البيت قبل ما نخرج الصبح. ده برضو جبنا من مطاعم هناك، بس انا ما صورتش الاكل كله، انا صورت وجبة واحدة بس، لان احنا كنا العدد كبير. واحنا بقى كده بالليل برضو حبينا نجيب اكل العشاء برضو. برضو ده محل كريبات، بصراحة محل موثوق منه. ده ابن اختي بس فاتح في راس البر، كريباته في منتهى الجمال. انا اتعلمت طريقة الكريب منه. بصراحة كان يوم جميل جدا جدا. وحابة تخرجي تاني وترجعي عادي مش مشكلة. البتاع اللي هو النادي بتاع القوات المسلحة اللي بنخرج وبنرجع تاني وهم عارفين، نقول لهم احنا مثلا خارجين وهنرجع تاني، مش مشكلة خالص. اللي حابب يخرج يشتري حاجة بيخرج ويرجع تاني. اهم حاجة التذكرة بتبقى معاكي. ده كده مصورة قدام محل الكريبات، ده مش النادي طبعا. هو كله قريب من بعضه عادي مش مشكلة، بس احنا يعني ايه اما نحب نروح شط عادي بنركب مواصلة. انما احنا الشقة اللي احنا كنا واخدينها كانت قريبة من النادي، ما كناش بنركب، كنا بناخدها مشي، كانت حوالي 10 دقايق مشي من عند الشقة للنادي. هو انا بعتذر بس في التصوير، لان كنت المفروض ان انا اعكس التليفون، هي جت غلطة سامحوني. كل واحد لازم يتعلم من خطأه، واعترف بخطأ ان انا التصوير بتاعي مش كويس المرة دي. ده بقى برضو احنا كده رجعنا النادي تاني. ده احنا خلاص طلعنا من البحر وقاعدين بقى كده المبنى، مبنى النادي فوق. بصراحة نضيف جدا. احنا يعني الانوار بتبقى كتير، وديت ساحة كده الاولاد بيركبوا فيها العجل وبيلعبوا. طبعا كل لعبة بت... بتدفعي فلوس لوحدها. بس انا بصراحة ما صورتش، احنا كنت بساعتها صورت العيال بس وهم بيلعبوا، بس اللقطة ديت معرفش راحت مني فين، ما لقيتهاش. وقعدت بتجري هناك ايه.
بصراحة يوم كان، لا هو مش كان يوم، ده هما كانوا 3 ايام، بس اجمل 3 ايام بصراحة، كانوا حلوين جدا. طبعا هناك العجل، وهناك بتاع ملاهي، اللي عاوز يعمل اي لعبة بيلعبها. بصراحة هو انضف مكان في المصايف كلها، النوادي بتاع القوات المسلحة. ادخلي وانت مغمضة هتلاقي كل حاجة، حتى الحمامات بتاعتها نظيفة جدا هناك. بصراحة نظافة وحاجات حلوة خالص، يعني ما تمليش خالص من القعدة هناك. وبصراحة مشغلين اغاني وكله، بس انا بصراحة كنت منزلة فيديو على اغاني، بس اتوقف، عشان كده مرضتش اصور الاغاني ولا اعمل الاغاني. يا رب جولتنا كده النهاردة في البحر